السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، لكم جزيل الشكر على الثقة ديالكم اللي كتوضعوا في القناة وفينا. كنشكر كاع الأخوات والإخوان اللي كيدعمونا وكيشجعونا واللي بغونا نزيدو القدام كاملين، كنقول لهم شكرا بزاف. كنرحب كذلك بالأخوات والإخوان اللي ضافوا جدادين للقناة، كنقول لهم مرحبا بكم وسط اخواتكم واخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة فتي حسان تيرف. ونحن جد سعداء بانضمامكم لنا. بون خوتي، غادي الكورسة ديال اليوم راكم شفتوا كيفاش كان التحليل، كيفاش كانت لا سيليكسيون، كيفاش كانت الامور كامله. كنتمنى انكم تكونوا تخلصتوا اليوم. حنا كان عندنا اوردر وديزوردر ديال تيسي، وكانوا عندنا لي بونيس كات ولي بونيس 3. واحد من الاخوان اللي خدا ديزوردر لعب 8 ديال الخيل. بون على اي داز النهار مزيان الحمد لله، ودائما القناة نهار على نهار كتألق، وهذا بالفضل ديال الدعم والتشجيع ديالكم اخواتي اخواني. كنا كنتمناو ان داك الكنز كان فوطو هو ودوه، كنا كنتمناو انه يجي هو التروازيام. ساعة خلاوها هكاك، خلاوه كطريام. كان تيرسي غيخلص شوية حسن من اللي عطا. ايوا على العموم لا بواط نوار عطات 11 و 6. لا ديرنيير مينيت 6 جا دوزيام. سوبليمون 11 12 جات 11. يعني على العموم كانت الامور بخير وعلى خير ولله الحمد. بالنسبة لا ميثود دي جور عطاتكم 2 و10 جا 2. وهادشي علاش كنقول لكم ردوا البال وبقاو تسجلوا ديك لا ميثود دي جور مع لا ميثود دو نوي، بقاو تسجلوهم وتشوفوا لي ريزولطا ديالهم كيفاش كتكون. بون غادي ندوزو خوتي الكينتي ديال غدا ان شاء الله، اللي غيكون في بداية الاسبوع الاثنين. وكنتمنى لكم جميعا بداية اسبوع موفقة ان شاء الله. والله يوفق الجميع. بون الكينتي ديال غدا ان شاء الله اللي غادي يكون لو 7 9 20 غادي يكون فور ريونيون 1 كورس 1 اطلي 2850 متر. الركيل غيكون ديال 25 متر ابتداء من رقم 8. التيران غيكون الصابل، لاكورد اغوش 12 بارطون. الديبار مع الوحدة القسمين بالتوقيت ديال المغرب الغزال الزين به بمواليه. لا كورس غتكون تري ديفيسيل افيك ان انديس 8. جي لا كورس غتكون تري ديفيسيل افيك ان انديس 8. هذه هي اللي كيقولوا عليها صغيرة ومحينها كبار. 12 بارطون مي الي ديفيسيل ا ديشيفري. بحال هاد لي كورس هادو مكتكونش فيهم لا كونفيونس.
كيوقعوا فيهم لي ديسكاليفيكاسيون بزاف. دونك بنادم يحاول ما امكن يبازي على الخيل اللي هما طري ريغولي ولا طري ريغولي، يحاول يبازي عليهم. ونبداو ان شاء الله التحليل ديالنا، وغنبداو بالرقم 1. هذا الرقم 1 هونغر عنده 9 سنوات، طري ريغولي avec une musique à dents de scie. لا ميوزيك ديالو واخا هو طري ريغولي، لا ميوزيك ديالو ماشي مقاداش، مرة طالعة مرة هابطة، 4 المرات هابطة مرة طالعة، يعني مهم كيكون مخير ديفيري دي زونتيريور بحال غدا ان شاء الله. دار هاد الباركور مرة وحدة في نفس التيران جابو، يعني ان سور لو باركور. وكان دارو ان بون كرونو اللي هو ان 13-6، وكان مروندي لا ديستانس، يعني كان في الدوزيام لين. اليوم غادي اون بروميير لين. اتونسيون ا سو 1، elle peut créer une belle surprise. وهادشي علاش حنا غنحطوه في لي سوربريز، بقاتلو بلاصة ا لانتيريور غنحطوه. غننتقلو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 2، رقم 2. هذا هونغر عنده 7 سنين، ريغولي ولكن با توطافي، يعني نص نص. دار هاد الباركور 6 ديال المرات، جاب منه 4، يعني 4 على 6 في هاد الباركور هذا، ولكن بكرونو اللي هو موين، يعني ماشي شي كرونو اللي هو توب. يعني المخيرة فيهم دارها بان 14-4. كيكون مخير ديفيري دي 4 بي، حيت الصباب ديالو كيكون زوين. جا اون بروميير لين، الى بقى ساج راه يقدر يبلاصي هاد العود هذا، ويقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونط الى بقى ساج وساعدو الحظ. دونك هاد لو دو غادي نحتفظو به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلو خوتي خواتاتي لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3. هذا مال عنده 6 ديال السنوات، طري ريغولي، طري بيان ديفيري دي بوستيريور. دار هاد الباركور 2 ديال المرات، جاب منه 1 بان كرونو ديال ان 15-4. كان دار 3 وكان مروندي لا ديستانس. المشكل اللي عنده هاد لو 3 هذا هو عنده اون رونطري، وكنظن على حساب ما توصلنا ليه بانه il n'est pas prêt، يعني ما موجودش. دونك هذا غيبقى لاصحاب المغامرة اللي بغى يغامر به، خصوصا وانه قلت لكم طري ريغولي. هاد العود هذا كو كان موجود يا سلام، مي il n'est pas prêt. دونك هذا غادي اللي بغى يرش بيه وصافي، ما عندناش بلاصتو في الحقيقة. غادي ننتقلوا لمنافس اخر في السباق ديالنا ديال غدا ان شاء الله، وغادي يكون هو الرقم 4. هذه فيميلا عندها 9 سنين، بدات كتهرنف ريغوليير على العموم دون لونسومبل، طري بيان ديفيري دي 4. دارت هاد الباركور 2 د المرات، جابتهم ب2، يعني 2 sur 2 sur لو باركور، بان كرونو اللي هو ممتاز ديال ان 13-7.
كانت دارت تروازيام وكانت مروندية لا ديستونس حتى هي. دابا غدا ان شاء الله غدا اون بريمير لين وراكب عليها بيلوت اللي كيعرفها نيت مزيان هو اللي كيدخلها. اتونسيون راه elle peut accrocher une très belle place. دونك غنحتفظوا بهاد الربعة في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بيل بلاص. غندوزو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هاد 5 هونغر عندو 9 سنين، ريغولي مي نص نص يعني ماشي معقول بزاف، كيكون مزيان ديفير دي كات بحال غدا ان شاء الله. ان سور سو باركور دار هاد الباركور مره واحده جابو بكرونو ديال 1:15 كان دار 5 ايام. هاد لو 5 هذا غادي اون بريمير لين. كنظن هاد العود هذا مقتول، هذا يعني مقتول ديليسي، ولكن الا بقى هاد العود هذا صاج ما هش رجليه كنظن بانه غيدير ان غرون سيربريز. وهادشي علاش يعني ما نكذبش عليكم، هادشي علاش هاد العود هذا غادي نحطو انا بارمي لي سيربريز. هاد لو 5 هذا يقدر يدير غدا شي سيربريز معتبره. انا غنغامر بهاد العود هذا، غادي نحطو بارمي لي سيربريز، وكنتمنى انه يجي الصراحه هادي. بون غادي ندوزو خواتاتي لانوتر كونكيرون في السباق ديالنا، وغيكون هو لو نيميرو 6. هونغر عنده 6 سنين، ريغولي مي حتى هو نص نص، ما عندوش مشكل بالنسبه للصبابط، كيدايرهم كيحفيان، يعني هذا ولد ولد الحومه الشعبيه هذا بحالنا. اول مره غيدير هاد التيران هذا ديال فور، مي سيت ان طري بون غوشي، وعندو مع الرمله وجا اون بريمير لين وراكب عليه لونطرينور ديالو اللي هو انش، ان طري بون بيلوت في العربيه. دونك هاد لو 6 هذا كارا لوي يقدر يدير شي سوربريز في لاريفي هاد العود هذا، وخصوصا راكب عليه داك الجنون ديال انش، وهو نيت اللي عنده العشرة. دونك هاد لو 6 هذا غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بلا مناقشه، يجي ولا كاع لا يجي. غادي ننتقلو خوتي لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هاد 7 فميله نانا عندها 7 سنين، تري ريغوليير، جي دي تري ريغوليير، تري بيان ديفيري دي زونتيريور، كتكون محيدة الصباط من اللور. اول مره غادا دير هاد التيران هذا، ماشي مشكل، ديجا دايره الرمله، جات على ليميت ديال الركول. هاد السبعة الا تادبطات مع لو بروفيل ديال فور ديال هاد لابيست هادي، تقدر دير 4 5 و 6 في لاريفي. بون غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9. هاد 9 نانا فاميلا عندها 9 سنين، ريغوليير نص نص، معرفناش امتى تولي نورمال، متبقاش تضيعنا في الحليب.
درت هاد الباركور 5 فوا، جبت منه 4، يعني 4 sur 5 sur لو باركور. غيحيدو ليها الصباط من القدام بور لا دوزيام فوا في لاكارير ديالها. تصوروا عندها 9 سنين، وغدا ان شاء الله غيكون تاني مره اللي غيحيدوا ليها الصباط من 2 درجلين من اللور، من القدام باردون. بون درت كيما قلت لكم 4 على 5 في هذا الباركور، وجبت واحد كنت درت فيه دوزيام بالكرونو ديال 1:15:2 في 2/9/2018، وكان تمرون ديال لا ديستانس بحال اليوم، و افيك لو ميم بيلوت اللي راكب عليها غدا نيت هو اللي كان راكب عليها. هاد لو ناف حتى هي بروبليم داليور، يعني الا بقات في لو بون سونس وما هزاتش الرجيلات ديالها بقات ساج، راه غادا تكون في لاريفي. دونك غادي نحتفظ بها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون في الكورسه ديالنا، وغيكون هو الرقم 10 لو نيميرو 10. هذا هونغر عنده 9 سنين، ريغولي مي نص حتى هو، كيكون مخير دي فيري دي كات. دار فور مرة وحدة، التيران هذا دارو مرة وحدة ولكن في لا ديستانس ديال 2050 جا ديزيام لو 23/7/2017. سي ان تري بون غوشي، ولا ديستانس ما عندوش معاه مشكل في دي زوتر بوديوم. ميم ولو انه غادي في لا دوزيام ليني، الا بقى في لي بون زالور سي ان انش، تا هو سي ان دوزيام ديال الانش هذا يقدر، وراكب عليه ان بون بيلوت، يقدر يدير ان سوربريز في لاريفي، وممكن انه اذا ساعدو الحظ يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي. علاش لا. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون ان شاء الله اللي غادي يكون هو لو نيميرو 11. هذا الرقم 11 مال باقي صغير عنده 6 سنين. حتى هو ريغولي نص بحالو بحال 9 و 10. دار هاد الباركور 2 مرات 0 شفنجة، يعني 0/2. دار 6 ديال الكينتيات، جاب منهم 2، سيتادير 2 sur 6 sur لي كينتي. وعاد جا في الدوزيام لين هاد لو 11 بور اون غروس سوربريز للناس اللي كتقلب على لي سوربريز كبارين، ممكن انهم يلعبوه. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي غيكون هو الاخر في التحليل ديالنا ديال هاد الكينتي، اللي هو الرقم 12. هذا هونغر عنده 8 سنين، تري ريغوليي، جيدي تري ريغوليي. دار هاد الباركور 2 مرات جابو
جابهم بجوج، يعني 2/2 سور لو باركور، ووحدة كنمروندي فيها لا ديستانس بان كرونو ديال 1:14:2. باردون الاخوان، عفوا ما كانش مرون دون وحده منهم دارها بان بون كرونو اللي هو 1:14:2، وكلهم كانوا اون بريمير لين كورسات بجوج، ما كانش مروندي لا ديستانس. مي في لا ريغولاريتي ديالو ميم اون دوزيام لين peut se placer. دونك غادي نحتفظوا به ان شاء الله بور اون بلاص فلا سيليكسيون ديالنا على ود لا ريغولاريتي ديالو و لابتيتيد ديالو للمسافه والتيران. دونك غنحتفظوا به فلا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص ان شاء الله. هذا التحليل ديال لي شوفو ديالنا وحنا كملناه، وهذا حتى الرقم 12. الويت ما هضرناش لكم عليه لان ما بقينا من نقولوا عليه، صافي مقتول. ميم راه هنا كاينين دي شوفو اللي هما ديليسي ورغم ذلك هضرنا عليهم. علاش؟ لان ممكن انهم يديروا شي سوربريز، وهادشي علاش حنا هضرنا عليهم باش ما نقتلوش كلشي. دونك غندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال القناه. دونك لا سيليكسيون ديال 8 chevaux, la sélection de 8 chevaux de la chaîne Fatih Hassan Turf pour le quintet du 7/9/2020 اللي غيكون à départ 2h50 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الغزال، هما 4 2 6 10 12 9. وعيد 4 2 6 10 12 et 9. بالنسبة لي سوربريز ديالنا هما ال1 و5، هما ال1 و5. دونك لو توتال ديال لا سيليكسيون مع لي سوربريز هو 8 شوفو. دونك 4 2 6 10 12 9 1 5. ممكن ان الاخوان اللي غادي يديروا اون باز تكون سوليد انهم يرشوا بالخيل، باسكو الحقاش ما كايناش لا كونفيونس غدا ان شاء الله. عفوا. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال لي شوفو، وانتهينا كذلك من لا سيليكسيون ديالنا. عفوا. بالنسبه لابواط نوار، بسم الله. الحمد لله. بالنسبه لابواط نوار وما يتباعوها غادي نخليوها حتى الغدين ان شاء الله، وغادي نديرو واحد اللايف مع الاخوان باش نتباشروا معهم ان شاء الله ونتواصلوا معهم عن قرب. وحتى الا كانوا عندهم شي ملاحظات ديك الساعه نناقشوها معهم ونعاودوا نناقشوا معهم التحليل اذا ساعدنا الحظ. الى اللقاء، والله يوفقكم، والله يجيبها سمينه. قدوا دابا لي باز، وغدي ان شاء الله نكملوا في شي لايف باش نشدو بابه. دونك تصبحوا على خير وليلة سعيدة للإخوان اللي باقين فايقين، والله يوفق الجميع، والله يجيبها سمينة. ودعواتكم لأخوكم فتيح حسان.
كالعاده. وما تنساوش لي لايك والشكر، وكنشكركم بزاف، وكنعاود نجدد الشكر ديالي لكم كاملين على الثقه اللي وضعتوا فينا، وكنتمنى اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم ونكونوا كنفيدوكم. والله يوفقكم، والى اللقاء ان شاء الله في الفيديو القادم عن قرب. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى اللقاء.